بسم الله الرحمن الرحيم. الموسوعة الإسلامية الكمبيوترية تقدم الفقه المصور. بيتك قربا وسبيلي صلواتي. الأحكام هي مجموعة التعاليم العملية للإسلام التي ترتبط بحياتنا الفردية والاجتماعية، وتنطلق من الوحي الإلهي، والتي يتم بيانها من قبل النبي والآئمة المعصومين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. وسعى تلامذتهم الثقات وعلماء الشيعة العظام في الماضي والحاضر لوصول هذا التراث القيم إلى أيدينا. وتهدف مجموعة الفقه المصور لعرض الأحكام التي يبتلى بها عامة الناس بشكل مصور، وذلك من خلال الاستفادة من الإمكانيات المتوفرة. وقد رتبت دروس هذه المجموعة بحيث تكون موافقة لفتوى آيات الله العظمى السيد السيستاني دام ظله. يا إلهي يا مجيب الدعوات. الغسل الترتيبي. كيفية الغسل الترتيبي؟ وسبيلي صلواتي. يجب في الغسل الترتيبي النية، ثم غسل الرأس والرقبة أولا على الأحوط، ثم بقية البدن. ولا يجب الترتيب بين الطرفين، فيجوز غسلهما معا أو بأية كيفية أخرى. وإن كان الأحوط استحبابا أن يغسل أولا تمام النصف الأيمن ثم تمام النصف الأيسر. يكفي وصول الماء إلى البشرة، وإن كان ذلك من خلال فوار الحمام. ولا يشترط إيصال الماء إلى الجسد بتحريك اليد، بل يكفي وصول الماء إلى البشرة ولو كان بدفع الماء، ولا غسل الشعر. يا ابتهالي بين الليالي ما لغيرك مدت يدي. يا وجودي طال نية الغسل وغسل الرأس والرقبة. والمسجد في صلاتي وجهت ذاتي. يجب في الغسل الترتيبي النية، ثم غسل الرأس والرقبة أولا على الأحوط. ولا يجب أيضا غسل البواطن كداخل الأذن والعين، ولكن ظاهر الأذن يجب إيصال الماء إليه. لا بد من رعاية جميع شروط صحة الوضوء في الغسل، ومنها طهارة الماء وإباحته، ووجود الوقت الكافي، وقصد القربة والمباشرة اختيارا، وعدم المانع من استعمال الماء من مرض ونحوه، وطهارة العضو المغسول. كما لا تجب الموالاة بين الأعضاء، فيجوز غسل عضو وبعد ساعة أو أكثر غسل العضو الآخر، بينما تجب الموالاة في الوضوء. عرفنا أنه لا تجب الموالاة في الغسل، ولكن ما لم يكتمل الغسل لا يمكننا أن نأتي بالأعمال التي تتوقف على الغسل. ومن الواجب طهارة البدن حين الغسل. نعم، يمكن تطهيره عند الغسل. بالعبادة شرفتنا كل يوم مهما ضمئنا في بيوتك ضيفتنا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي أضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا. أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي أضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا. أنا العبد الذي سطر